مش بيلينج مش بيلينج شانز ايده مش رايحه للكوره. طبعا هي اللي رايحه ليه. طاحه بقى طاحه بقى. هو ده بقى ابو كاميرا قلب نجوم حياتك. والله بتفرج على ماتش. عملها ايه دي؟ دي عاوزه فلو التسعه دي كان يغمزها كده حته شراب. اسمه ايه الموبايل ده؟ اوبو اوبو. لو كلامك كله كوره اوبو معاك وصول. اوبو التليفون الرسمي للدوري المصري. اوبو سوفي اكسبرت اند ليدر.